أهلا وسهلا المتابعين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير بصحة وعافية، وسكرنا كاملين يكون مضبوط، ما يكونش طالع وما يكونش هابط. بغيت نقول لكم بعدا قبل ما نبداو لا فيديو ديال اليوم، شكرا لكم بزاف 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 من قلبي على لي كومونتير ديالكم، على الدعوات ديالكم اللي خليتوا ليا في اخر فيديو ديال ميروندينا. بغيت نقول لكم شكرا بزاف، كانوا فيه لي كومونتير اللي صراحه اثروا فيا، اللي خلاوني نزيد نعطي القوه وراسي ونزيد نبحث وندير لكم وصفات في متناول الجميع. ان كان واحد الكومونتير الصراحه اللي هبطوا لي دموعي بكاني، اثر فيا، ديال واحد الاخت. بغيت نقول لها شكرا على داك الكومونتير اللي قالت لي الفرق بيني انا وبين الناس اللي كيحطوا كيديروا وصفات لو كارب. الفرق بيناتنا هي انا سكريه وهذوك الناس ماشي سكريين. انا سكريه، عارفه معاناه ديال السكريين، عارفه المصاريف اللي كيخصو السكريين، عارفه الماده. السكري راه خصو ماده كثيره، اذا كنعرف المعاناه وكنحاول ندير وصفات في متناول الجميع، كنقلب على حويجات اللي هما بساط، عكس ناس اخرين ما عارفينش معاناه السكري وغير كيديروا وصفه هكا. الكومونتير غتلقاوه دايره في راه درتو راه في اول كومونتير درت له البينغل باش يكون هو الاول، انه عجبني واثر فيا ودرت له هو الاول، باش اللي بغى يمشي يعاود يرجع يشوف داك الكومونتير، يعاود يرجع يشوفه. هادشي اللي كاين. انا بصح كنحس بالناس السكريين، وبالخصوص الامهات اللي عندهم اطفال سكريين، وكنحس بالمعاناه، وكنبغي ديما ندير لكم شي وصفه اللي تكون بنينه. كنبغي البنه تكون المذاق يكون حاضر، و ميم طون تكون في متناول الجميع. كنحاول بما امكن ندير شي حاجه في متناول الجميع. نتمنى والله ما يخيبناش ان شاء الله، ونبقى ديما نقلب لكم على وصفات في متناول الجميع اللي يمكن اي واحد يديرها. المهم مره اخرى شكرا لكم، وما تنساونيش بالدعم، البارطاج، تخليو لي كومونتير زوين، ديروا لي جيم، واللي ما مابونيش يتابونا في القناه. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي غزاله ميني بيتزا. هانتوما ميني بيتزا بمكونات كلكم عندكم، انت عندك، هي عندها، كلشي عنده هاد المكونات في الدار، ما يمكنش ما يكونوش عندكم هاد جوج المكونات ساهلين باش غنصايبوا هاد لاباط. صراحه جوج المكونات بساط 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 بزاف وسهله. غادي نديروها غير في المقله، غادي تكون ليكيد، غتكون ليكيد، غير ماشي زعما عجينه، غير ليكيد وفي المقله، وكتخرج لينا 6 ديال ميني بيتزا. مكونات بساط. الكربوهيدرات اللي في هاد 6 ميني بيتزا هما 3 د الكربوهيدرات في كل شيء، 3 في هاد 6 ديال ميني بيتزا. اذا حتى الكربوهيدرات ما فيهاش. اذا جينا نقسموا ديك 3 ديال الكربوهيدرات على هاد 6 غادي يعطينا 0.5 في كل واحد، اذا ما فيهاش. اذا هادشي اللي كنبغيو نديرو، وبنان وزوينين، وما نزيدش نكثر عليكم الهضره. نمشيو دابا مع الوصفه وطريقه التحضير، وشكرا لكم، احبكم في الله. وهنا غادي نبداو الوصفه ديالنا اللي هي كيف قلت لكم سهله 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 بزاف، بجوج المكونات باش غنصايبوا ديك العجين ديال هاد الميني بيتزا. هنا عندي جبن صالح للدهن، اي جبن عندكم صالح للدهن قليل الكربوهيدرات غادي نزيدوه. غادي نديرو بيضه واحده، غادي نحاولوا نخلطوهم مزيان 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 حتى يندمجوا ليا مع بعضياتهم مزيان. ديك الساعه غادي نكملوا. راه سهله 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 ديريها في رمشه عين. صافي. من هنا نتوما ما تخلط لينا الجبن مع ديك البيضه، غادي نزيدو رشه ديال الملح، وغادي نزيدو شويه ديال الزعتر باش نسمو باش نسمو نقولوا لاباط ديالنا ديال البيتزا باش تجينا من السما. دائما كنلعبوا على المذاق وعلى الحاجه تجينا من السما. صافي هي هذه. صراحه راه اسهل بيتزا هي هذه، ما فيهاش الكربوهيدرات عاليه. وهنا اختياريه، الا بغيتو ديروا رشه من الخميره ديال الحلويات، ما بغيناش ما نديروهاش، ماشي ضروريه، ولكن غير واحد الرشيشه. صافي صافي. هنا خديت هاد المقله ديالي، غندهنها هكا بشويه ديال الزبيته، غير بشويه ديال زيت الزيتون. صراحه هذه تكوني جالسه كتفكري شنو غديري، بغيتي شي حاجه اللي هي ما فيهاش الكربوهيدرات
هاد الميني بيتزا هادي نقدروا ناكلوها بدون انسولين هادي، لان ما فيهاش كربوهيدرات نهائيا، غيكون وما فيهاش الصراحه. صافي درت حاولت ندير هنايا باش يجيني ساهل في هاد الكويز، وغادي نخوي غير شويه، ما غاديش ندير بزاف، هانتوما غير شويه هكا. صافي هانتوما البوطه راه متوسطه، ما مجهداش وما ناقصاش. صافي هنا غادي نبداو نقلبوها. نتوما راه بسهوله ما كتلصقنا حتى شي حاجه. صافي هنا الحشوه كل واحد كيدير داكشي اللي هو متوفر عنده. انا كندير ديما شويه ديال الجبن هو الاول، كل واحد وكيفاش كيدير داكشي اللي عنده راه غادي يديرو. المهم هي هاد لاباط اللي ما فيهاش الكربوهيدرات وسهله ديال التحضير. دابا غادي ناخذ هذه صوص طوماط. المهم صوص طوماط اللي شي راه كيعرف يصايبها. صافي غادي نزيد هنايا فليفلات حمرين وخضرين هكا، ما شحرتهم ما حتى شي حاجه، ما بغيتهمش انا يكونوا طيبين بزاف، حيت مره خصنا نبقاو ناكلوا خصنا دائما ماشي مره ناكلوا الخضر ما تكونش طيبه بزاف، لان الخضر ملي كطيب بزاف النسبه ديال الكربوهيدرات اللي فيها راه كتبدل وكتطلع ليها، وهكذا كتكون احسن، كيكونوا باقا لي فيتامين ديالها. اذا نحاولوا ناكلوا الخضر ما طيبينش مزيان، ما طيبينش بزاف، هادشي اللي بغيت نوصل. صافي هنا غادي نزيد شويه ديال الطون، وكيف ما قلت لكم الحشوه كل واحد غيدير داكشي اللي متوفر عنده في البيت. اي حاجه عندك في دارك راك غديريها، ما غاديش نفكروا بزاف. صافي غادي نزيد هنا واحد الطريفه ديال السلمون. صافي زويتينات كحلي. انا البيتزا لا ما كانش فيها الزيتون كحل بحال ماشي بيتزا بالنسبه ليا. بيتزا انا كيعجبني يكون فيها الزيتون اسود، ضروري عندي في البيتزا. صافي غادي نديرو بحال هكذا، وغادي في الاخير غنديرو الجبن موتزاريلا من الفوق. وصافي هانتوما كيف كتشوفوا. دابا اش غنديرو؟ دابا غادي ننزلوها فوق من البوطه مره اخرى، وغادي نخليوها طيب. غادي نشعلوا البوطه ديالتنا، غادي نديروها متوسطه، ما غنديروهاش مجهده، وغادي نخليوها طيب لين يذوب لينا غير داك الفخوماج. صافي غير غيذوب الفخوماج، حتى ديك الفليفله غترخى شويه وصافي. وغادي نغطيها. دابا انا هنا غادي نغطيها هكا. صافي غادي نخليها ما غاديش تعطل بزاف، ميم با واحد 7 دقائق بحال هكاك. صافي وغادي نحيدوها ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. وها هي البيتزا ديالنا. صافي صراحه غير 5 دقائق صافي، غير كيذوب هذا الفرomاج. صافي راها غزاله اكثر من رائعه مذاقا، وتا الشكل ديالها كتشهي وسريعه التحضير. غيمكن لك تصايبيها 6 7 دقائق ما كاملاش. انت وجدتيها، نزيدو معاها شي حويجه، شي سوب ولا شي سلطه كبيره ميكس ولا المهم اي واحد كيدير داكشي اللي هو مناسب. صراحه جربت بزاف ديال هكا لاباط ديال البيتزا بالشيفلور ودوك الدقيق سمسم، دقيق جوز الهند، اللوز، ولكن جاتني هذه احسن وسهله واقتصاديه. بصحة
بالصحه والراحه. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي جيم، تخليو كومونتير زوين، تبارطاجيو لا فيديو باش تعمل فائده على جميع السكريين. والى فيديو لاحق ان شاء الله.